السلام عليكم ومرحبا بكم متتبعينا الكرام، وان شاء الله تكونوا كامل بخير. دائما بالجديد، اليوم الله يبارك جبنا لكم la chambre روبيستا Global. كنتو شفتوا روبيستا، روبيستا Royal، كنتو شفتوا الجالاكسي، شفتوا بزاف خوتنا، يعني شيء و design مقارب هذا اللي راكم تشوفوا فيه، ولكن خلينا نقولوا عليها la toute la chambre اللي راكم تشوفوا فيها حاجة في ال bois rouge très bien fini، design وصحه، ما عندي ما نقول. بالمختصر المفيد نبدا لكم la coiffeuse اللي راهي في style bureau، واللي اول مرة في الروبيستا مولفين نشوفوا في la coiffeuse la forme L، هذه في la forme bureau، حاجة ما شاء الله متر 20. عندنا l'encadrement تاع المراية راه en bois rouge كيما راكم تشوفوا فيه، les coupes 45، حاجة ما شاء الله. قاعدة زجاجيه ويجي فيها deux tiroirs اللي راهم inclinés كيما راكم تلاحظوا، نظافة تاع ال tiroir ما عندي ما نقول، الرايه télescopique، وراح يكون فيها deux tiroirs في ال gauche و deux tiroirs sur la droite خاوتنا، مرفود على الارض بهذا ال design تاع l'allico doré خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة بزاف بزاف باهيه. شوفوا لي ربي يبارك ال tiroir شحال نظيف، خدمة باتقان كبير ما شاء الله. وهذه هي بالمختصر المفيد la coiffeuse تاعنا. نروحوا مباشرة نشوفوا les tables de nuit كيف كيف مرفودين على الارض، جايين كبار ما شاء الله كيما راكم تلاحظوا، la finition باهيه، noir وال doré، الجالاكسي noir انا خاوتنا في les tiroirs، وال motif arabesque اللي زاد طبعها وطلعها look شباب. نشوفوا ال tiroir شحال نقي وشباب خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه. وهنا عندنا قاعدة زجاجيه، شوفوا لي الخدمة شحال باهيه. السرير ربي يبارك يجي فيه متر 90 على متر 60، tête de lit خاوتنا capitonné في ال milieu راح نحسبوا هذاك le motif. عندنا هذا ال banquette اللي راح يكون فيها 30 سنتيم كيما راكم تشوفوا، donc تجي coffrée en même temps يجي une banquette اللي تقدروا تريحوا فيها، حاجة ما شاء الله من هذاك le motif ربي يبارك. donc هذا هو السرير كما راكم تشوفوا فيه مع les tables de nuit. ننتقلوا نشوفوا الخزانة اللي راح يكون فيها 2 متر 43، ال motif arabesque حاضر معنا هنا الله يبارك، encadré ب le bois rouge bien sûr، l'encadrement تاع البيبان راهو en bois rouge، même هاد les baguettes اللي درناهم pour le design خاوتنا راهم en bois rouge. حاب نقول باب الله يبارك كما راكم تشوفوا، placage ما عندي ما نقول فيه، وال motif يجي داخل ب le galaxy noir. عندنا زوج بيبان بال galaxy noir هنايا، هاد les poignées زاد بحر look شباب، le bois complètement ب le bois rouge مرفود على الارض، ومن الفوق عندكم trois spots خاوتنا. التقسيم الداخلي باهي باهي، شوفوا ربي يبارك les étagères خدمة نظيفة ما شاء الله style dressing. التقسيم الوسطاني ثاني شباب وعجبني، راح نصيبو deux tiroirs هنا و deux espaces pour la tringle و trois étagères من. donc هذه هي بالمختصر المفيد la chambre روبيستا Global خاوتي. ال prix تاعها راح يكون ب 16 مليون و400 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. نعاود نذكركم ال chambre ما يجيش فيها ال sommier، donc اللي حاب يستفاد من le pack اللي دارته اثاث ثقة راح يكون فيه sommier coffré، matelas de 30 pouf، porte-manteau، زوج مخايد مسند، يدير 4 ملايين. حاب يقول هذوما اللوازم الصوالح ب 4 ملايين. donc اللي عجباتو ال chambre يبعث لنا في بريد الصفحة ولا يتصل بنا عبر الارقام 0665 52 46 46 ولا في 07 97 34 67 88. مرحبا بالجميع، رانا toujours في قليعه ولاية تيبازة، حي كلكوبه بجوار مخبر تحليل الدم، ولا تواصلوا معنا في فايبر، واتساب، ماسنجر، انستغرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.